البورك العراقي بكوب واحد من الطحين، وأطيب وأنظف من مال الشارع، والقرمشة 100 على 100. تعالوا خلينا نحضره سوا. كوب طحين ورشة ملح وربع كوب من المي. خلال العجن إذا لاحظت العجينة تحتاج مي راح أضيف المي بالتدريج. أعجن العجينة 10 دقايق كلش زين لحد ما تصير عندي كلش ناعمة. أقطع العجينة للأحجام اللي أني أريدها وأغرقها بالزيت وأسلفنها باللايلون وأتركها ربع ساعة حتى ترتاح. خلال الربع ساعة راح أحضر الحشوة اللي راح أحشي بيها البورك. لحم مثروم أحمسه كلش زين، بعد ما يحمس أضيف كمية كلش زينة من الكرفس، تقريبا تساوي ضعف كمية اللحم أو شوية أكثر. أضيف رشة ملح ورشة فلفل أسود. إذا حابين تقدرون تضيفون جبن موزاريلا وبس. هي هاي حشوة البورك. العجينة بعد ما ارتاحت راح افتحها بالزيت بإيدي بهاي الطريقة، وكل ما أرقق العجينة وأسويها شفافة يكون أفضل، راح تعطيكم قرمشة كلش حلوة كل ما راح.